ايه يا ماما القاعده مش شغاله؟ يا ساتر يا راجل، ده انت مفتري يا راجل، ده انت مفتري. هتعمل ايه يا استاذ حماده؟ ده الامتحان فاضل له شهر، هتلم ايه ولا ايه؟ بلاغه ولا نحو ولا نصوص ولا ايه ولا ايه؟ بص الواد نجيب عمال يذاكر ويدح من اول السنه، مراجعه شامله من 1000. مش كنت تذاكر زيه؟ ما كانش ده بقى حالك، ده نجيب قوي. طب ابدا المراجعه يوم 1/6 ولا كده مش هلحق الم باقي المواد؟ طب لو سبت العربي قبل الامتحان بخمس ايام هلحق الم كل ده امتى؟ هو انا هلحق احل امتحانات للعربي وباقي المواد ولا خلاص مفيش وقت؟ اعمل ايه بس يا رب دلوقتي انا؟ الله الله الله، ايه ده؟ ايه ده؟ هنعمل ايه؟ هو واحد بس اللي بلجأ له في المواقف دي. محتاج خطه، سواء كنت نجيب او حتى حماده، عاملين لحضرتك برنامجين مراجعه لليالي الامتحان على اليوتيوب. توه انت بس وهتلاقينا في ظهرك وجنبك وسندك على طول. استنونا.